بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. جيتكم اليوم بروتين جديد وطاولة جديدة ووصفات اقتصادية وراقية مع أحلام. جيتكم اليوم طاولة سحور جد بسيطة لشخصين. هنا البنات رحت نفيض في الحليب، الله الله، أنا البنات نسحر بالحليب وقهوة، كما نقولون الحليب وقهوة كحلة مي مخلطة، والزوج الكريم يشرب قهوة وحليب ثاني. وطيبت مسكوتشو تهبل ذوب في الفم. بنات ننصحكم كامل تجربوا الوصفة، واللي جربت الوصفة ونجحت لها خلوا لي تطبيقاتكم في صفحتي على الفيسبوك أحلام كياتي. راني نحط les stories تما 24 ساعة، راني نحط كلش، نحط وصفات، نحط قبل ما نحطهم في اليوتيوب نحطهم في الفيسبوك. المهم بنات رحت نطلع في القهوة، الله الله كحلة، كل واحد ما يصحصحش راسو في السحور بقهوة كحلة، الله الله. ايه انتوما واش تسحروا البنات في الصباح؟ كل واحدة تقول لي واش تسحر في الصباح. انا البنات كيما نقولوا قهوة وحليب، كان كاين ياورت نسحر بالياورت، كان كاين flan نسحر بال flan، كان ما كانش قهوة وحليب وزبدة ولا فرماج، كل مرة كيفاه. المهم كل نهار وخيره، كل نهار وبركته كيما نقولوا. هنا البنات شرا هذيك الخبزة المحشية، وجدت الطاولة تاع السحور باينة، زوز كيسان وكاس تاع قهوة وسكرية ومغارف. واللي قالت لي احلام عودي طولينا في الفيديوهات، راني درت اللي عليا وطولت لكم شوي بالفيديو. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم اللي تعم الفائدة. وبغيت نقول لكم باللي هذا الفيديو راهو رمضان، اول ماشي اول رمضان، اول رمضان شاركته معكم، ثاني رمضان وثالث رمضان. هنا جيت ندير معاكم مسكوتشو، الله الله. الوصفة اللي هي 3 بيضات، مبشور القارص وفانيليا وقرصة ملح، نطلعوهم بال batteur مليح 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 حتى تعود لك الرغوة بيضة. هنا البنات هذا ال moule شريته ب35,000 من سوق العالية، يهبل البنات. هنا البنات كما راكم تشوفوا قلت لكم طلعوا مليح البيضة نتاعكم حتى تتحصلوا على الرغوة بيضة. جيبوا كاس حليب دافي وربع كاس زيت، لوحوا الزيت وطلعوا مليح مليح وزيتوا الحليب، ومن بعد اقبضوا الفرينة نتاعكم غربلوها مع 2 كيسان خميرة، ودهنوا ال moule تاعكم بالزبدة وديروا له الفرينة، وهاي لكم النتيجة بعد ما طابت. البنات هذيك الفرينة امسحوها من الفوق، ومن بعد وجدوا الكناج نتاعكم تاع الشيكولا. جبت باطا شيكولا تاع مونة مع 2 مغارف تاع حليب دافي وخلطت مليح. هاي لكم بنات جات طالعة بنينة، ما جاتش كيما نقولوا معجنة، جات تهبل. هنا رحت جبت حوايج تاع التزيين اللي عندي في الدار، جبت الحلوة تاع الكروكي وكاوكاو effilé وزينتها. هاي لكم تزيين اقتصادي، طيبتها للسحور نعودو نسحروا بها خير وخير. هاي لكم، عطوني رايكم est-ce que جاتني مليحة ولا لا، واذا شاركتوها ولا اذا جربتوا الوصفة شاركوني تطبيقاتكم في صفحتي على الفيسبوك أحلام كياتي. وبعتولي البنات اللي عاد يجوني من اليوتيوب يقولوا لي رانا جيناك من اليوتيوب. هنا البنات جيت حنطيب الفطور، حندير مرقه تاع جلبانه بيضة. جبت الدجاج نتاعي قليته مع البصل والثوم، ودرت راس حانوت، فلفل اكحل، وشوية عرق اصفر، وتابل تاع الدجاج، وملح باينة وزيت. قلي المرقه تاعك مليح. وهنايا حنقلي البطاطا، وعندي ال macédoine قاعد لي ثاني، وزلابيه باينة، وتمر تمر تاع الصحراء الله الله. هنا جيت حنقلي البوراك، وهنا طابت المرقه تاعي راني خثر فيها، درت لها راس تاع فلفل ونخثر فيها مليح. من بعد كي تختار نقدمها مع البطاطا المقليه. وهنا قعد لي الكراتان تاع النهار الاول، سخنته لا للتبذير البنات، لبس بيه، سخنته في ال four وحطيته في الطبسي. وثاني قعد لي macédoine. وهاي ليكم الطاولة نتاعي اقتصادية وراقيه. وقعدت لي ثاني mangetout تاع اليوم الاول. وهاي ليكم بوراك بعد ما قليته جا احمر الله الله ويقرمش. هاي ليكم الطاولة. هنايا اليوم الثالث، الشي اللي كان عندي جابزين، وهذيك الخبزة المحشيه وال flan تاع الشيكولا قعد لي كاس، وقرعه تاع ياغورت، وجدت السنيوه نتاعي تاع الحليب والقهوة. وباينه حنروح نطلع معكم، نفيض معكم الحليب ونطلع معكم القهوة الكحله الله الله. شكون اللي عنده ال presse الصغيرة هذه كيما نتاعي لشخصين فقط يقول لي انا عندي هذه presse صغيرة، وعندي ال presse الكبيرة للضياف، كي يجوني ضياف ندير لهم نطلع لهم قهوة كحلة في ال presse الكبيرة. اما انا وزينو نطلعو في هذه تكفينا وتفضل. هذه البنات تهز زوج كيسان ونص تاع قهوة. وفيضت الحليب هاي لكم. ايه البنات واش تحكي، وانا بالكم راني مريضه الزدره والقراجم، لهيك ما حطيت لكمش روتين اليوم الثاني في رمضان، اعذروني. صورت لكم mais ما قدرتش ندير المونتاج، mais راني حطيته لكم دوكا. نسحق دعمكم، ونسحق ارائكم، ونسحق تعليقاتكم اللي تطلع ال moral واللي تحفز واللي تخليني نوض وندير لكم فيديوهات. هنا البنات جيت حندير الفطير ولا الرقاق، حندير رقاق تاع المرقه تشيشه فريك. تشيشه فريك هنا البنات جيت درت معارك وفتت تاني التشيشه فريك ساقو. ان شاء الله عن قريب نشارككم بالوصفة تاع التشيشه فريك، نديرها تهبل بنينه وخاثره وحمره وحاره. وش نقولكم، ان شاء الله عن قريب نحط لكم الوصفة تشيشه فريك. وش نقولكم البنات، راني خدمت الكوزينة نتاعي، ان شاء الله عن قريب نحط لكم الكوزينة نتاعي. اللي حابة نحط لها الكوزينة نتاعي كيف خدمتها من الصفر. كنت بنات ما عنديش potager، كنت نحط فوق غير مايده كيما هكا، دايرتها potager وخلاص. mais دوكا الحمد لله فرج عليا ربي وخدمت potager. هنا هذاك التليت اللي بعثتولي مرت عم راجلي، والبوراك قليت. وهاي لكم الفتات باينة تاع المرقه. وهاي لكم تشيشه فريك راني نخثر فيها، درت لها راس تاع فلفل عربي الله الله فتحته لها. المهم بنات وصلنا لاخر فيديو، ما تنساوش ديروا لي j'aime وتعليق شباب. الى فيديوهات متنوعة وجد اقتصادية مع احلام. مع السلامة، صحة فطوركم، صحة رمضانكم.